Bonjour tout le monde. اليوم حنديرو دي سابلي على كونفيتور. حنعطيكم دي سابلي اللي نديرهم انا سوفون. لا روسيت دو سابلي اللي حنعطيها لكم ما فيها ني مايزينا ني لا لوفور. الوغ شوفوا واش عندي لي زانغريديون. هنا عندي 500 غرام فرينه راهي مصيره ودرت لها بانسيت سال. وهنايا عندي 200 غرام سكر غلاس. هنا عندي ان كويير ديسير فاني. هنا عندي حبه بيض كامله ودو جون. وهنا عندي 250 غرام تاع لا مارغارين فلوريال. انا توجور لي غاتو ساكتوري نستعمل هاد لا مارغارين. الوغ نبداو في لا روسيت. هنا عندي 500 غرام فرينه نحط لها 200 غرام لو سكر غلاس. فوالا كي نشوف السكر غلاس تخلط بيان نزيد لها لا كويير ا ديسير فاني. فوالا وهنايا ندير 250 غرام تاع لا مارغارين تكون غاموليه. نقطعها اونتي مورسو. هنا دوك نصابليه ندخل بيان لا مارغارين تاعي. كي تشوفوا لا مارغارين بيان دخلت في لو ميلونج تاعي. هنا نطمها بالبيض اللي قلت لكم عندي ان اوف اونتيي و دو جون. ما نعجنوش لاباط نطموها بسبعتينه. فوالا تبدا طمنا لاباط. دوك نقسم لاباط اون دو باش نقدر نخدم. نحط فارينه سور لو بلان دو طرافاي. نحط شويه. شوفوا تحبوا ديروا لي صابلي تاعكم الموديل اللي حبيتو. انا حنديرو صابلي كيما يتبع برا. ندير ان رون كبير وندير ان رون صغيره. فوالا انا نعطيكم لا باس وانتوما ديروا لي موديل اللي حبيتو. الوغ ندير شويه فارينه ما نكثرش. ونحل لاباط تاعي. شوفوا ما نحلاش خشينه وما نحلاش رقيقه بزاف باش ما تحرقليش. موين 2 ملم تكفي. شوفوا كي تقطعوهم ما تقطعوهمش بزاف خشان باش كي نحطوا بسكوي فوق بسكوي يجوا شابين. لي شوت ما تعجنوهمش هكذا. ديروهم هكذا طموهم هكذا
وعدوا حلوهم بالحلال، ما تقعدوش تعجنوا فيهم. الوغ نجيب لو بلاطو تاعي. نتقبطهم بهادو ليدوي. هادي شويه صغيره عليها. علاش رفدت لاباط تاعي وتقبتها في سنيوه؟ دو بريفيرونس رفدوا لاباط تاعكم تقبوها في سنيوه، باسكو قد تقبوها سور لو بلان دو طرافاي وترفدوها تتعوج لكم. فوالا دوك انا شوفوا واش ندير. دوك هادوما لي متقوبين توجور ديروهم في ان بلاطو وحدو، ولي طيبوهم سامبل ديروهم في ان بلاطو وحدو، باسكو طون دو كويسون في هادوما يجو كتر من هادوما. انا دوك نكمل واش قعد لي، وبيان سور بريشوفي لو فور 180 دوغري، طون دو كويسون ماكسيموم 15 مينوت يطيبوا. تشوفوا هذيك لا دورور شابه سي بون. الوغ كي يطيبوا نولو ليكم ان شاء الله. فوالا عندنا ولينا ليكم. شوفوا لي صابلي تاعنا، شوفوا خليتهم بيان يتحمروا. هادو الكبار شدوا لي 15 مينوت دو كويسون، هادو الصغار شدوا 10 مينوت. كان لو فور بيان بريشوفي. انا نقول لكم توجور كل وحده ولو فور تاعها، انت عسيهم وخلاص. الوغ هنايا شوفوا خليتهم بيان يتحمروا. شوفوا لازم يجوكم بيان محمرين باش يجوكم بنانه. شوف فوالا هادو الصغار وهادو الكبار. هنا عندي لا كونفيتور ابريكو، تقدروا ميم ديروا لا جولي وديروا لها كولورون، تحبوا كولورون روج ولا كولورون اورانج كيما تحبوا لي صابلي تاعكم نتوما، تفننوا في لي غاتو تاعكم. هنا راني دايره كونفيتور ابريكو، وهنا راني دايره لو سكر غلاس درتو في الصفايه، دو بريفيرونس صفايه تاع الحليبه صغيره. هي دو بريفيرونس خلوهم حتى يبردوا باش نقدروا نديروا لا كونفيتور ولو سكر غلاس. الوغ دوك شوفوا كيفاش ندير انا. انا توجور نحكم هادوما لي متقوبين نديرهم في ان بلاطو. ندير صغار وكبار فوالا، ونصير عليهم لو سكر غلاس. انا هكذا نديرها. فوالا وهادوما تاع لا كونفيتور باش نديرهم لا كونفيتور. شوفوا كيفاش انا ندير لا كونفيتور تاعي. انا ما نديرش هنا لا كونفيتور ونلصق لو صابلي تاعي، نو انا ندير هنا لا كونفيتور ولو صابلي تاعي نحطو هكذا كي ترفدي. تشوفي لو صابلي من تحت محمر ويجي هذاك اللي يجي من الفوق اللي يجي لداخل. شوفوا كيفاش ندير لا كونفيتور. نحط او ميليو، نحط بيان وندير في لي كوان شويه شويه. فوالا هكذايا. من بعد نرفد لو صابلي تاعي ونحطوه هكذا. فوالا شوفوا كيفاش يجي لو صابلي. ندير لكم وحده صغيره.
فوالا هادو هما لي صابلي تاوعي. شوفوا هنايا قلت لكم بلي حلوهم كي تحلوا لاباط تاعكم ما تحلوهاش بزاف خشينه، باش كي تحطوا لو صابلي تاعكم تحطوا لو بسكوي على لو بسكوي. شوفوا كيفاش تجيكم الحبه تاع الصابلي، ما تجيش بزاف عاليه. فوالا انا دوك لا سويت نكملهم. صابلي à la confiture عطيت لكم اون ريسيت دو غرامير، سي اون ريسيت بزاف هايله. كوم توجور ولا تحبوا جديد ديروا جيم، يجيكم جديد. à la prochaine.